السلام عليكم متابعين سناب محايل، وحياكم الله وأسعد الله مساءكم بكل خير. أنا الآن متواجد في خميس البحر أو بحر أبو سكينة. اليوم إن شاء الله في مناسبة راح نغطيها هنا، وفي كذا معلم راح نعرفكم عليه. فأنا الآن على مدخل خميس البحر، مثل ما تشوفون. أول ما قبل كانت كريمين هذه الحديقة الجميلة ما شاء الله، وبعدها ب100 متر فقط يقابلك هذه الحديقة بعد ما شاء الله. فيها المظلات مثل ما تشوفون شغالين على صيانتها. وعند ثالث دوار من دخولك لخميس البحر يقابلك عند كريمين أيضا هذه الحديقة، وممشى فيها وفيها أجهزة، فمثل ما تشوفون مجهزة بالمظلات وفيها الممشات، وأيضا بعض أجهزة الإطالة اللي حاب يتمرن ما شاء الله تبارك. وبعد الحديقة هذه ب 400 متر تقريبا يجيك الشلال هذا على يسارك، وعندك الدخلة هذه. خلينا نعرفك عن المكان هذا. الدخلة اللي كلمتكم عنها قبل شوي توصلك للمركز الحضاري. هذا المشروع المنتظر إن شاء الله، واللي راح يكون علامة مميزة في خميس البحر، وبجواره مباشرة هذه الحديقة الجميلة توفر إطلالة على بحر أبو سكينة هنا ممتازة جدا. وبالجهة المقابلة للحديقة يقابلكم الملاعب هذه ما شاء الله تبارك الله، منجزات جميلة جدا يا أخوان. مقابلها أيضا هذه الحديقة ما شاء الله تبارك الله. وهذه هي الحديقة بس من زاوية أخرى ما شاء الله. تشوفون الشلال في الواجهة. وهذا يا متابعينا الكرام السوق الشعبي، إن شاء الله راح يفتتح قريب بإذن الله تعالى ما شاء الله تبارك الله. عدد المحلات فيه تقريبا 120 محل ما شاء الله. ومثل ما تشوفون مرصوف أرضيته كامل بالبازلت، وجدرانه مكسية بالأحجار. طبعا يا أخوان مرافقي في هذه الجولة الأخ بندر والأخ مبشر، الله يعطيهم العافية، من بلدية بحر أبو سكينة، الله يعطيكم العافية. وهنا يا متابعينا حديقة الكوكب ما شاء الله تبارك الله، توفر إطلالة جميلة جدا. تشوفون المكان اللي في الخلفية هناك هذا. فهنا إن شاء الله راح تقام الفعاليات هذا المساء إن شاء الله. المسرح هناك موجود، وهنا استراحة البلدية راح تستقبلون فيها إن شاء الله ضيوف هذا المساء. وعلى رأس ضيوف هذا المساء إن شاء الله سعادة المحافظ محمد بن سعود أبو نقطة المتحمي بإذن الله. مثل ما تشوفون هنا في ملاعب كرة قدم، مساحات خضراء، مظلات ما شاء الله. طبعا هذه استراحة البلدية والمخصصة لاستقبال ضيوف هذا المساء إن شاء الله. نعرفكم على الأستاذ عمر الفاهمي مدير مكتب محافظ محايل العسير. حياك الله معنا أستاذ عمر. أهلا وسهلا، حياك الله. سلمك الله. حبيت أنبهكم على نقطة يا أخوان، تم تقديم موعد حفل الفروسية ليوم غد إن شاء الله تعالى. تواصلوا معي الأخوان هناك بلغوني بهذا الشيء. في يوم غد إن شاء الله الساعة 8 راح يكون الحفل حقهم إن شاء الله تعالى. موقعهم بجوار مهرجان التسوق في محايل. الله يكثر خيركم ويسلمكم، الخاص كله عزايم وترحيب. كثر الله خيركم أول وثاني، مجملين يا أخوان. وما غريب عليك مع الخميس البحر أبدا، كرام وابناء كرام، كثر الله خيركم. حياكم الله متابعينا من جديد. الآن في الموقع المخصص لهذه الاحتفالية وهي الساحة الشعبية.
مثل ما تشوفون المسرح هنا ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. ما زلنا بانتظار ضيوف هذا المساء، بيجوا بعد شوي ان شاء الله. ما شاء الله بدأ الناس يتوافدون. وهذا هو المدخل الرئيسي، ما شاء الله تبارك الله. هذا الممر يوصلك لمعرض الشهداء بإذن الله، تقبلهم الله. قدم هذا المركز أكثر من 25 شهيد، تقبلهم الله. والمعرض والله يعطيك الشافة كل خير وعافية، ما شاء الله عليهم في كل مكان متواجدين، ما شاء الله. دعواتكم للشهداء يا أخوان، دعواتكم، رحمهم الله أجمعين. وهذا يا اخوان المعرض مصاحب، هنا في بعض الادوات الاثريه تشوفونها هنا، بعض البنادق، بعض ادوات المنزل السابقه. وايضا مثل ما تشوفون الخيام هذه الاسر المنتجه، دائما لهم مكانهم في هذا الاحتفال، يستاهلون. السلام عليكم. مساك الله بالخير. الله يغفر له ويرحمه ان شاء الله. ولد بس واحد. مساك الله بالخير. الحمد لله، احنا نفاخر فيهم، دولتهم، وطنهم، العالم الاسلامي بشر. الحمد لله، يعطيكم العافيه ان شاء الله. تفضل هنا. طبعا هذول هم ذوي الشهداء تقبلهم الله، راح يسلمون بعد شوي ساعات المحافظ بعض الهدايا التذكاريه. ذوي الشهداء تفضلوا. تعال هنا ناخذ معك صوره مع سعاده الامين. شويه مصورين. طبعا هذا الأستاذ محمد بن سعود أبو نقطة المتحمي، سعادة أمين منطقة عسكر. من كل الرياض زهورا، ونظمت من درر البيان قلائدا، وملأت تلك مفاتن وتجمل، السحر يفنى عندها مسحورا. الفداء وعزم الصمود، وقفتم بوجه الأعادي، وكم وقفتم بواسل مثل الأسود، هاتف وتعاضد مشهورة، للضيف دوما ثغرها متهلل، تجد البحر تنثر حبها، للقادمين محبة وسرورا، أرض الكرامة والسماحة أبدا على مر العصور فخورا، سأظل أذكر بالمحاسن ديرتي،
الشهداء والمصابون على حد سواء. حري بنا أن نفخر بهم وأن كل عام بحلا كل عام بحلا. المطر والخير والسعة والله يمسكم مساء الخير.